ما كانش خالتي 15 طابوري ذوك اللي قعدوا الاخرين. 20,000 المهمة. ارواحوا لنا منا، وقفونا مع الناس، وقفونا مع الناس. محمد تولى مع الناس، تولوا هنا مع الناس. ما كانش اني هاك التليفون تاعك هاك يا واش signal signal منين ندير live قد قد يكثروا ال signal يولي تكوبا ال live signal ما كانش connexion مليحة. نهار يدخلوا ال live ويتكوبا نعرفوا بلي كشما خربشوا لنا بها و les commentaires وما كانش. هم les commentaires ماهمش قاعدين يكومونتيو وماش يطلع ال live. خاوتنا السلام عليكم، خاوتنا خواتاتنا العزاز. السلام عليكم. شهرة شهيرة قاسي، كثرينا ال partage، كثرونا les commentaires ما يكوبيوناش ال live كيما قبيل، ما درتوناش les commentaires تكوبا ال live ليه ليه. كثرونا les commentaires ال partage، نعطيكم واش كاين واش ما كانش. كي العادة عن تحطيم الاسعار كي العادة، خير كبير الله يبارك، خير كبير وخير كبير. دوك يزيد بربي ان شاء الله. اصبرونا مدام انا جي دوك نعطيكم خالتي دقيقة برك. حمودي هذه فرغ لنا حمودي، هبط لنا السلة لتحت وفرغ. البارح العشية راهم هبلوا عليها، هبلوا هبلوا هبلوا. فرغ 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 ومن بعد فرغ السلة، هبطها لي تحت خلاص، نحيها من الباكيات. جماعة كثروا لنا ال partage، كثروا لنا les commentaires. ربي يعطيكم ويرضيكم. راي فيها الله يبارك. اليوم خريده زينة. كي العادة كل يوم جديد عن تحطيم الاسعار، كل يوم جديد و la quantité خاوتي. الناس كل تدي، رانا ولينا نجيبوكم بال quantité بان الناس كل تدي بربي ان شاء الله، الناس كل فيها. العزيز كلش ب 10,000 من ثم. خاوتي رانا عاودنا وفرناكم l'affaire هذه. افتح لي شوف حمودي دقيقة برك، افتح لي يشوفوها برك، افتح لي هذه حبه ولا زوج يشوفوا les couleurs تاعها، زوج كولرات، couleur couleur. افتح لنا هكذاك من ثم couleur couleur. جماعة هذه راهي affaire، هذه اللي تديها ما تندمش عليها، السومه تاعها راهي باطل، السعر تاعها خاوتنا 25,000 وزوج ب 45,000، 25,000 وزوج ب 45. هاي كي دايرة الله يبارك. تاع روبا تاع دار تاع بنوتات 12 سنة 14 سنة. روبا midi madame، ها شوفي الله يبارك 25 واللي تدي زوج ب 45,000. خاوتنا كتان tissu تاعها راهي كتان خاوتي، راهي كتان. ال quantité راهي كاينه خاوتي، راه جبنا لكم زوج بالات منها الله يبارك، راهي متوفرة وراهي كاينه. قلت لك راهو حابس ال live. شتي كيفاه كثروا لنا les commentaires ربي يحفظكم باه ما يكوبيوناش ال live برك، راهم قاعدين يسينياليو فينا اعداء النجاح ربي يهديهم ان شاء الله. ورانا ما نديرو في والو، رانا نبيعو برك، هذا ما كان، رانا نبيعو نشريو ونبيعو، رانا نشريو بالصوارد ونبيعو بالصوارد، ماناش قاعدين نمدو باطل ولا ماناش قاعدين رانا نشريو ونبيعو، رانا ندورو حنا بالصرف مع خاوتنا ونبيعو، هذا ما كان، ما نديرو فيه حتى حاجة خاطيه الطريق. يعني يقول لي برك ولا قولي لي كي راك اللي راهو يسينيالي فيا هذا واش من فايده عنده؟ هاي ما كاينه حتى فايده، والله غير الارزاق راهي بيد الله يا جماعة. يا خاوتنا العزاز، يا راهو الرزق راهو بيد الله. الرزق راهو بيد الله. كثروا لنا les commentaires partage ربي يحفظكم، كثروا لنا les commentaires partage. المهم خاوتنا هذه 25 زوج ب 45. نعم نجيب 10,000 هذه voilà، هذه من الاولى. زيد عندنا ال plafond خاوتنا هذا تاع 25,000 سيراميك، هذا plafond السعر تاعو 25,000 سيراميك خاوتنا. ال quantité اليوم راهي متوفرة quantité كبيرة اليوم، يعني راهو كاين راهي كاينه فايته 300 حبه، الناس كل تدي بربي ان شاء الله. زيد عندنا الرمكه هذه خاوتنا، الرمكه تاع 36 راهي عاودت حضرت، راهي كاينه كيما راهي مرسومه، هذا تاع مكسرات تاع تحلية تاع الله يبارك تاع جوزيه، تصلح لكلش. 36,000 راهي متوفرة. عندنا ال coupe-glace خاوتنا تاع 55 راهي متوفرة ثاني، quantité خاوتي راهي كاينه. الحجة اختي 55 برك هذيك تاع الموج هذيك. خاوتنا 6 ب 55,000، 6 ب 55. جبنا لكم موديل اخر خاوتنا، جبنا لكم موديل اخر. عمي واش راك؟ جبنا لكم موديل اخر، شوفوا الله يبارك هذا الموديل 6 ب 55,000 ثاني. ها ال quantité جماعة راهي كاينه، quantité راهي كاينه. الكاس تاع 6 ب 45,000، الكاس تاع التاج هذا 6 كيما هكذا ب 45,000 راهو كاين متوفر. هذا الطاس تاع الفكرون ثاني راهو كاينه، و quantité راهي كاينه خاوتنا اليوم، ال quantité راهي كاينه وتعمل الجميع. جبناه البارح تباعت ليها في دقيقة في بلاصة تباع، رانا عاودنا وفرنا منه. ال quantité كي العادة راهي كاينه. السومه تاعو خاوتنا prix راهو ما كان في حتى مكان، السومه تلقاوها غير عن تحطيم الاسعار. زوج ب 15,000 هكذا، زوج حبات ب 15,000 الطاس هذا، زوج حبات ب 15,000. هاو كي داير الله يبارك. ما شاء الله، ها الله يبارك. 6 ب 45 الف، تاع اللبن، تاع حليب، تاع يصلح لكم كلش خاوتنا. هذا 6 ب 45 الف. voilà. زيد واش ما عقبناش؟ البلاره تاع 20 الف خاوتي، تاع les épices هكذا ب 20 الف. الكمية راهي كاينه و les couleurs راهي متوفرة فيها، les couleurs بزاف راهي فيها، ال mauve، ال noir، ال gris، ال rose، ال rouge، المهم راهي فيها les couleurs بزاف، الله يبارك. الكمية راهي كاينه خاوتنا، راهي متوفره. زيد نعقبوا لهنا البلاطو تاع Luminarc خاوتنا. هذا راهو Luminarc plat four، الله يبارك، هاو الحجم تاعو قد ما قاعد، السعر تاعو 30 برك. هذا ما كان، هذا الله يبارك normalement راكم تعرفوه، ما كانش واحدة ما عندهاش في الدار تاعها ال plat four هذا، parce que الله يبارك رانا جبنا منه، الله يبارك، خدمنا منه فايت 5000 قطعه، الله يبارك، ما شاء الله، اللهم زد وبارك. Luminarc خاوتي français plat four ب 30 راه ما كانش، يعني ما كانش prix تاع 30. هذا راكم ما تلقاوش plat four كيما هذا، الله يبارك، رانا نجيبو منه بال quantité. عندنا بيراكس جماعه، هذا عالي، شوفوا الله يبارك، اللي تحب تدبر لها غير مغطبر كيما نقولوها، هذا راهي عالية كيما نقولوها، غاسيه كيما نقولوها، غامقه، كل واحد اللهجة تاعو. المهم خاوتنا هذا تحبوا طيبوا فوق النار، طيبوا على روحكم، طبري له مغطبرك مدام وديريها بوبيطه. السعر تاعو 80 خاوتنا. Luminarc حجم كبير، Luminarc هذا حجم كبير عملاق خلاص، السعر تاعو 80 الف راهو كاين. ال robot inox جماعة راه عاود توفر، robot inox السعر تاعو 185 الف، 185 prix ما حتى في بلاصه. طاس تاعو تحت جماعه، طاس تاعو تحت راهو بلاستيك، من فوق راهو تجي inox. 2 لتر 350 واط، السعر تاعو 185 راهو كاين. تاع من ال support هذا جبنا لكم المغرفه خاوتنا، هذه من الخشينه، شوفوا كي دايرة الله يبارك، مانيش على بالي est-ce que راهي تبان ولا مش تبان. المهم les commentaires ما كانش غير السم سامو هذه ولا سميه ولا قاعدة تكومونتي فقط، هذا ما كان. واحدة فريدة قاعدة تكومونتي و234 تراس وتراسه قاعدين يتفرجوا، 234، 238 déjà طلعوا 241، 241 تراس وتراسه قاعدين يتفرجوا. الله الله يا الجزائر، الله الله يا الجزائر. normalement تعاونوني بال commentaire وال partage، normalement تعاونوني بال commentaire وال partage خاوتنا، بال commentaire وال partage. خاوتنا شوفوا معايا مليح، المغرفه الله يبارك في الخشينه خاوتي، هذه في ال matière المليحه خلاص، ال matière كيما نقولوا المليحه، ماشي ديك الرقيقة القصدير هذيك ولا ماشي على بالك يبيعوا فيها. المهم هذه راهي من الخشينه خاوتنا، فيها المغرفه وفيها هذه تاع ال dessert كيما نقولوا اقل من المغرفه، وفيها الفرشيطه. ال dessin تاعها جماعة هاي ماشي على بالي est-ce que راهي تبان لكم ولا يتبان لكم، ال dessin تاعها روعه الله يبارك ما شاء الله. هاي كي دايرة ها هكذا ب 85، هكذا ب 85 الف، تمشي مع بعضها خاوتنا ب 85 الف. ها voilà هذه راهي متوفرة من الكمية. عندنا هذه السكريه جماعة راهي ب 10000 فرنك تاع البلاستيك، هذه السومه تاعها 10000 فرنك. هاي كي دايرة déjà هاي تهز déjà، ها هزوها العجايز، ردكوا عليها العجايز هزوها. زيد الميده، الميده راهي عاد توفرت خاوتنا اللي جاو البارح ما لقاوش الميده، راهي متوفرة وكاينه منها quantité، الله يبارك. دقيقة برك وراه بنحطوها هنا. السلة تاع 95 جماعة راهي كاينه متوفرة. الميده تاع 170 بلي تطبق خاوتي، رانا عاودنا فرغنا منها، راهي كاينه متوفرة، السعر تاعها 170 الف. روحوا لاي بلاصة، روحوا لاي مكان وسوموها ورجعوا لي خبر، خلوني انا هو الاخر خلاص، ولا روحوا للشارع وين يبيعوا الجملة وسوموها قد تسوى بالجملة، يبيعوا فيها ب 185 في جملة، حنا نشريو فيها من عند كيما نقولوها اللي راه يخدم فيها بعد من راح ديري الغدا وبركي ما تفرجتي ال live. سبحان الله. خاوتنا لا اله الا الله محمد رسول الله. قلت لك نتفرج في ال live، عيطت لك قلت لك نتفرج في ال live، بهدلتي بها مسكينه. خاوتنا جبنا لكم موديل هذه وشري عالية خاوتي، هذه راه كيما نقولوها طابله عالية، كنت تشوفوا فيها قد ما قاعدة. دوك نعطيكم ال repère تاعها كيف خاوتنا. هذه تاع 170، شوفوا قد ما قاعدة. وجبنا لكم هذا الموديل اللي جاي يتباع، جبنا منها فرغنا منها الصباح، انا هذا وين جيت. منال حبس ال commentaire الاخر، تم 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 بعدا، تم تم بعدا وناس قسنطينه، تم تم بعدا وناس 25. خاوتنا les commentaires راهم مشي يطلعوا ليا. خاوتنا العالية هذه السعر تاعها 220,000، 220,000 هذه راهي عالية. وعندنا هذه ب 170,000 تاع 120، ها واش تبقى منها. هذه كاملة راهي فرغت الصباح كما نقولها، فرغناها على 8:30. انا الله غالب هذا وين جيت، كون راني درت لكم ال live. ب 120,000 هذه الله يبارك. ثاني رانا كل يوم نفرغوا منها ب la quantité. دوكا تكملوا لنا les commentaires وتكملوا لنا ال partage بان نعطيكم l'affaire بصح ما كانش منها بزاف، كاينه même pas واحد 200 متر ولا برك، هذا ما كان كاينه même pas واحد 200 متر. صحيتو الاولاد، لمونا الخماجه برك يا والله. موش يطلع واحدة فيكم عندها connexion، شكون اللي عندك connexion؟ انت لهنا. اروحي نعتي لي تشوفي ال live ترى، اروحي منا تشوفي، اروحي هاتي لي نشوف لهنا، هاتي هاتي نشوف لهنا يا مخلوقه. راهم دارونا ازعاج بال signal، دارونا ازعاج. خاوتنا ال trois séries هذا عندنا منه ربع رواله، عندنا ال trois séries هذا ربع رواله. وشيني كاينه حاجة حتى دوك تكملوا لنا ال partage و les commentaires ونكملوا. مانيش على بالي وراو. با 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 وين راكم العجايز؟ حبس لنا ال live راهو حبس. جماعة خاوتنا فيستا تاع رجال كاين اختي العزيزة، القش مازال حتى نبدا حتى يدخل رمضان ان شاء الله. ما نظنش ما كانش، مانيش على بالي. الميدان ال live هكا حبس، ال live قبيل حبس. صاي خلاص هنا خرج لي. شهره هي اللي تجاوبني، شهره شوفي لي est-ce que عقبت الميدان ما عقبتش في ال live دوكا. الطابله تاع 170 و120 و220 الف، est-ce que عقبت لا ما عقبتش؟ راهو يمشي عادي و les commentaires كاينين، بارك الله فيكم. شوفونا ترى عقبنا في ال live الميده ولا ما عقبناش؟ الميده عقبت ولا ما عقبتش في ال live جماعة؟ شوفونا ترى الميده عقبت ولا ما عقبتش؟ مدام اي عقبت، هيا لاباس الحمد لله يا ربي العزيز. خاوتنا ال trois séries هذا رانا شاريينو affaire، كان مع الخرده هذيك اللي في الحانوت اللي من هيه مع الخريده الزين هذيك. ال trois séries هذا جماعة راهو كاينه واحد 200 متر كيما نقولوها، فيها واحد الربع رواله. السعر تاعو جماعة prix ما تلقاو فيه حتى بلاصة، تلقاو ال prix هذا كاع عند تحطيم الاسعار. الميتره ب 10000 فرنك خالتي، ميتره ب 10000 فرنك جماعة. كاينه حاجة اللي راه بالهنا اللي راهم قاعدين يستناو في ال trois séries، رانا ما نبيعوكمش اكثر من زوج مترات، بان الناس الكل تدي زوج مترات ب 20000 وعقب. دوك نقصوه كامل زوج مترات زوج مترات وعقب، اللي تحب تدي اللي تحب ما تديش. ليه مترتين الطابله تاع 3 مترات هذه شنو صاروا هذا راح تفرج صاروا وشنو هي ربعه يتباع بالمترتين. دوك نقصوه مترتين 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 ب 20000 وعقبي. هذا راهو المتر تاعو يدير 25000 و20000 اختي العزيزة، حنا راح نديروا له مترتين ب 20000 باه الناس الكل تدي هكذا خاوتنا، باه الناس الكل تدي هكذا، باه ما نجوعوا الذيب بكي والراعي كما يقولوا هكذا، هكذا يقولوا علاش بكري ما نجوعوا الذيب بكي والراعي، باه الناس الكل تدي والناس الكل الاخرى. انا اللي قادر هكذا دوك نعيط اي واحد مولا حانوت نقول له عندي trois séries عندي 200 متر اعطيني زوج مليون وديها وروح ربي يعاونك، تخدمها ب 15000 ولا ب 20000. راني غلط الشيخ، بصح انا لا انا راح نتعب معاها وراح نقصها. تديو مترتين مترتين، قلت لك علاه دير 3 مترات، دوك نديرو 3 مترات. دوك تما اللي راهم يتفرجوا في ال live ما يديوش، روح ماشي مشكل، لكن انت اللي قلتي وانت هي اللي المسؤولة على ال commentaire هذا، راني راح نتبعك. اروح تشوف وليدي دير 3 مترات 3 مترات، اروح جيب 3 مترات ب 30000، اللي تدي 3 مترات ما كانش قل وما كانش كثر. كنت تهدر قلت مترتين. هبلتوني هبلتوني دوختوني. شوفوا نهار تلقاوني في الكارفور في الطرق نمشي هكذا محزم وقاعد نشطح ونجري وحدي، عرفوا بلي نتوما اللي هبلتوني. هاني قلت لكم واحدة مترتين واحدة اعطيني متر ونص، بالعقل عليكم تشوفوا. قلت لك 3 مترات بزاف، غير الشعب الجزائري اللي ما يتفاهمش. تروحي لاي بلاصة تلقاي متفاهمين على الاسعار متفاهمين على كلش، غير الشعب الجزائري كل واحد عنده راي. وليديا وليديا واش نمدكم؟ اسمع شوف معايا، اسمعني مليح. انا بدلت رايي دوك طول، دوك انا ولي نبدل راي. واحد ما يدير اللي تقول لك اعطيني متر اعطيها متر، اللي تقول لك اعطيني 10 مترات اعطيها 10 مترات، اللي تقول لك اعطيني 50 متر اعطيها rouleau direct ما تكين منهم ولا اعطيها 50. روح هيا السلام عليكم. هي خلاص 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 عليا على زماني منه هكذا بربي ان شاء الله. هذه قلت لك لا مترتين بزاف، هذه قلت لك زوج مترات بزاف. هيا شوفوا ترى les commentaires هما هنا، هذو هنا كاينين واحد 20 عجوز، نتوما كومونتيو على رواحكم. هذو هما دوك نفرسوهم، دوك نعطيهم مترتين مترتين. كاين واحد 20 عجوز قاعدة تستنى لهنا. محمد اروح ابو يفتح معاه هو يكيل ويقص. مدام 10000 برك المتره، متره ب 10000. يا نضحكوا مع خاوتنا برك. هذا ما كان. دوكم كاينين ربع رواله خالتي، دوك نعطيكم اللي يعجبكم دوك نعطيوكم بالعقل برك خالتي. وديروا لنا les ساع نميمة نميمة يا نميمة، ديروا لنا les ساع وروحوا سلكوا لهيه وهو دوك يعطيكم بالعقل. خلاص وراك رايحة. ها هذه قالت لك ربعه ربعه. لا اله الا الله محمد رسول الله. هذا وين فرغناه؟ قلت لي من الصباح وانا واقفه. يا الحاجه حنا هذا وين فرغناه؟ انت كيف من الصباح وانت واقفه وحدك. قلت لك، قلت لي ثلاثه، قلت لك انا اعطيني زوج. هبلتوني هبلتوني يا ولد العجايز هذوك شي نهار يبلوني بالعقل. تشوف كي ربعه voilà. نتوما ما خدمتوش في السوق، دوك نجي نعطيكم كيف تكيلو، دوك نجي نعطيكم كيف تكيلو وليدي. دوك انا ولي عندي ماكيات كتان في سوق نسا، كنا نخدموا ال bâche تاع سوريا بكري، كنا نكيلوه، حنا كنا نكيلوه كما نقولوا، كنا نديروه متر ومتر ونص ونخيطوه في الدار. عندنا كان عندنا atelier في الدار، كنا نخيطوه نبيعوه نديروا له les anneaux هذوك تاع البلاستيك، كنا نخدموا له القبضة تاعو، فهمتي؟ كنا نشريو فيه من قسنطينه مع عند السواره بكري، كي كانت سوريا الله يذكرها بالخير، كنا نجيبوه من سوريا بكري، كنا نجيبوه من قسنطينه ونجيبوه من سوريا، كنا نشريو فيه قداه الميطره، كنا نشريو فيه ب 8000 فرنك الميطره، 7800 فرنك الميطره. كنا نشريو الميطره، كنا نشريو اليار، كنا نشريو باليار، فهمتي؟ ونحسبوا له ونخرجوه من شيء بكدا. ايه بكري في 2013 2014 2015 2015. وشني تقيس باك وتقطع هكذا؟ ما يتقطعش. ايه ما يتقطعش، يفسد عواج. بالمقص لازم. خاوتنا السلام عليكم، نحن اهل سوريا متابعه من بريطانيا. ربي يحفظكم خاوتنا في سوريا، في فلسطين، في العراق، في بلايص اخرى، ربي يفك حوالكم ان شاء الله. ربي يحفظ جميع المؤمنين ان شاء الله في جميع ربوع الوطن. خاوتنا مرحبا بكم، السلام عليكم. هاو هنا دوك يكيل لكم، دوك يعطيكم، روحوا خاوتني. خاوتنا l'affaire عن تحطيم الاسعار راهي كل يوم خاوتنا، راهي كل يوم. اللي راهم يجيو هنا على الصباح راهم يديو كيما نقولوا يلحقوا ب l'affaire، اللي يجيو العشيه كيما هذا l'affaire هذه ب 10 فرنك، العشية تجي تقول لي والله تجي تتفرج يومين عنده 3 ايام وتجي تقول لي نشت السلل تاع البلاستيك تاع الخطرة اللي فاتت. يا مخلوق راهم يقعدوا لناش، حنا راهو هنا يصبح الغاشي يستنى فينا لهنا نفرغوا السلعة، راهم يطيروا بها على الصباح. خالتي 6 ب 45000. الله يرزق الجميع خاوتنا، ربي يرزق الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.